بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب السعادة، الحضور الكريم، مساءكم شاعر وجمال. بداية من هذا الصرح الثقافي العريق يطيب لنا أن نرفع أسمى آيات الشكر والتقدير إلى صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي، راعي الأدب ومؤسس بيوت الشعر في الوطن العربي، على رعايته السامية الكريمة. كما نتوجه بجزيل الشكر لمدير بيت الشعر في المفرق الأستاذ فيصل السرحان على جهوده الدؤوبة وحسن تنظيمه لتظل هذه الأمسيات موئلاً للمبدعين. ونخص بالثناء والتحية فضائية الشارقة التي ترافقنا تغطية وتوثيقاً لنقل هذا الألق الأدبي إلى كل أرجاء الوطن العربي. أهلاً بكم في مساء يحتفي بالقصيدة، حين تغادر دفء الورق لتقف بيننا حية نابضة قادرة على أن تفتح في أرواحنا نافذة جديدة. مساء يليق بالكلمة وبالمكان الذي اختار أن يكون للشعر بيتاً وللشاعر موطناً. إنه لسان العرب الذي يجمعنا تماماً كما يجمعنا الشغف في بيت الشعر بالمفرق. من هنا حيث يلتقي المكان بالقصيدة، نلتقي الليلة مع تجربتين شعريتين لشاعرين تجمع بينهما رئة دمشق. دمشق التي احتضنت تجربتهما وصقلت ذائقتهما، فلكل واحد منهما طريقه الخاص إلى اللغة، ولكل شاعر حكاية حملها معه حتى وجد لها في محراب الشعر مقاما. أهلا بكم جميعا، ومعا نبدأ أولى حكايات هذه الليلة. ثمة أشخاص تقودهم الحياة إلى أمكنة كثيرة، يعودون بنبض خفي إلى المكان الأول، وثمة لغة تستطيع مهما ابتعدنا عنها أن تظل تنادينا من الداخل. ومن هنا تبدأ حكاية شاعرنا الأول، الدكتور ميسر الكيلاني. شاعر دمشقي الهوى والروح، ولد في فلسطين وعاش طفولته في الكويت، ثم أخذته الدراسة إلى دمشق لينهل من نبعها، ومنها إلى أمريكا حيث امتدت إقامته قرابة 35 عاماً. طبيباً كان في مهنته، وشاعراً ظل يحمل في داخله سراً ينتظر فرصة إظهاره كاملاً. وحين عاد الحنين أعاده إلى المكان وإلى الفصحى، إلى اللغة التي وصفها بأنها أمه، وإلى القصيدة التي ظلت ترافقه في المسافة الطويلة بين الأمكنة. ولعل في حكايته مفارقة جميلة، أن الرجل الذي أمضى عمراً في مداواة الأجساد كان يحمل في وجدانه قصائد تنتظر أن تجد طريقها إلى القلوب. بعد رحلة طويلة يستعد لإصدار ديوانه الأول، كأن سنوات الغياب كلها كانت تمهيداً لهذه اللحظة التي يعود فيها الشاعر إلى لغته، وأن تجد القصيدة طريقها أخيراً إلى قلوب الغاويين. نرحب بالشاعر والطبيب الدكتور ميسر الكيلاني. أهلاً وسهلاً. بسم الله الرحمن الرحيم، وأسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. بداية أتوجه بالشكر الجزيل لسمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي حاكم الشارقة على هذه المبادرة الرائعة بإقامة بيوت الشعر في الكثير من بلدان العالم العربي، ودعمه المتواصل للشعر والشعراء في وقت نحن أحوج ما نكون فيه لإبداعاتهم ودورهم في رفض المشهد الإبداعي. والشكر موصول لبيت الشعر المفرق ممثلا برئيسه الدكتور فيصل السرحان، وأيضا للسيد الدكتور خالد الشرمان، وكذلك لا أنسى أن أشكر فضائية الشارقة وكل الزملاء الذين تكبدوا عناء المجيء لسماعنا. شكرا لكم جميعا.
سأبدأ بشيء من الشعر العمودي، ثم في الجولة الثانية يكون هناك نوع من الجاهزية لشعر التفعيلة. القصيدة الأولى بعنوان لو كان يدري. لو كان يدري ما الغرام قتيله، ما كان أرداه الغرام قتيلا. أو كان يدري أن في بحر الهوى لججا تموج أعنة وخيولا. هل كان يعلم أن طوق نجاته في الحب يكمن في البقاء عليلا؟ ألأنه عاشق الإله لذاته لم يخش فيه معاتبا وعذولا؟ أم أنه جاز العلا بيقينه ليذود عنه منافحا وصؤولا؟ والحب يصغر إن تأرجح وصفه ما بين قال الصب فيه وقيل. والحب فيما ليس يدرك وصفه ظل الكلام على فكان ظليلا. هو في الغرام الشيء فيه نقيضه ذل الحبيب له فعز ذليلا. يلتاع ما بين الرجاء وحتفه روح العليل تألقا وأفولا. ضدان في ليل الغرام تعاقبا قمر يبوح به الغمام خجولا. يخبو فيشعله التماع حنينه ليعود في ليل الهوى قنديلا. يعليه في فلق الحياة فناؤه علما على الأيام عز مثيلا. ويجول في فصل الخطاب بصمته ليؤول بالصمت البليغ قؤولا. ويكون ممن لو قضوا نحب الهوى أو قتلوا ما بدلوا تبديلا. أحد يردد في الغرام مهيمنا، أحد تنزه بكرة وأصيلا. شكرا. القصيدة الأولى خفيفة لطيفة. القصيدة الثانية بعنوان أما آن الأوان ألا فعودي. لمعراج يطول به صعودي نثرت كنانتي وعجمت عودي. وأطلقت العنان لعاديات ضبحن بكل معترك مجيد. وأرسلت المراثي كاسرات عزاء غد تكبل بالجمود. لعل على العزاء يطيب موت يلم الشعث في الزمن الكنود. أيا وطنا تملكني هواه وألبسنيه عطرا يوم عيدي. وأثملني بلوثته سنينا وأشربنيه خمرا في الوريد. وأوجعني بعيد أساه مني فكنت له شهيدا في الشرود. أيا أرضا هي الأعلى سماء وقبلة معبدي وصدى وجودي وفاتنتي وريح أبي وروحي ويا دار المقامة والخلود. أما آن الأوان فدت روحي، أما آن الأوان ألا فعود. أما بلغ الزبا سيل المنايا وأطبق بالمدى صمت اللحود. وأردف قاتلا عيش المنافي فأغدق بالضئيل
من الزهيد، وأغطش ليلنا غث القوافي، فأينع في الدجى رث القصيد، يمر على مسامعنا عقيما، تأبط ما استطاع من الوعيد، لينجب غصة ساءت وليدا، ألا تحسن لميت في الوليد. نمجد ما تعاجم منه قولا، لندرأ بالفناء عن الفقيد، ونرفعه طريح بلى وكلا، فتأخذ بالسقيم يد العتيد، ونسترضيه إما طاش رأيا، لينأى في المتاهة للبعيد، كنادلة تعيث بنا صداعا، تدير الخل خمرا للعبيد. تعبدناه ربا من خوار، كعجل السامري بكل عيد، وأطعمنا على سغب خضوعا، أحل لنا الركوع بلا سجود، وأمعن في ارتجال الليل شعرا، تعمد بالظلام وبالحديد، فلا رشدا تحرى عبد ليل، ولا خيلا أعد مع الوعيد، ولا أرضا أعاد ولا سلاما، ولا أبقى ملاذا للطريد، وآل به المآل كحرف جر، تناكب والزمان مع البليد. حروف العلة اجتمعت فرادى، لتكتب ما يراد من الشريد، بلى آن الأوان شبعت موتا، أيا وعد الإله ألا فميدي. وما كنا لنستجدي سلاما يطل على الحياة من القيود، وما كنا لنرقد في فراش مع الأعداء صونا للعهود، وما كنا لنأتي ماء بئر تقاسمه الرقيع مع اللدود، فما ولغت كلاب في إناء ليطهر بالسلام وبالوعود، ولا رقدت على خمج خراف لتحلم بالضياء وبالورود. وما غصب السقيم زمام فجر ليشرق بالكرامة من جديد، وما شرف الشريف بماء قوم، ولا بعباءة العيش الرغيد، ولا بالملك يأتي ذات نوم، ولا بالجند ترقد بالوصيد، ولا بالمال يجمع ساء جمعا، تشد له الرحال بلا حدود، ولكن بالمكارم من كرام، تشد الفعل للقول السديد. فلا عين تخون ولا لسان ولا قلب تعلق بالمزيد، وما جحدت يد نعماء عيش ودام لها النعيم مع الجحود. أنا استجدي ونحن عرين أسد، ونحن البأس أنزل في الحديد، ونحن عمائم التاريخ مجدا، ونحن العقل في فعل الرشيد، ونحن المكرمات بلا عديد، ونحن ملاحم الشرف التليد، ولا نرتد عن حلم جميل، ونذبح في هواه من الوريد، ولا نرضى على ظمأ حياة بطعم الموت في عمر مديد، ولا نرجو من التعساء عونا، وهل يرجى حراك من قعيد، فما وقف الكرام بباب ذل أذل من التودد للبريد، ولا عز العزيز بثوب عز أعز من الضراعة للودود، وما ممن تقرب من عباد تساوى قربة ودم الشهيد. لكم مرت خطايا على طريق، وكم طال الطريق على الطريد، وكم شربت على كدر أسود،
لتختصر الطريق على الأسود، وكم كثر السؤال أبيت ألا تعلة مدرك بيت القصيد. فلا نامت عيون الشعر إما تخندق بين ناهدة وجيد، وأسرف في عليل مناه كيما فآب من التمني بالوجيد، ولا تربت يداه بما تمنى ولم تشفع له خيل القصيد، ولم ترفع في شرف رؤاه ليلقى الله حيا في الخلود. أنا سفر القوافي مثقلات بما وجدت هياما بالنشيد، أنا كل الثناء أتاك يحبو أيا أم الشهيد ألا فجودي. شكرا. من حكاية أعادها الحنين إلى الفصحى ننتقل إلى تجربة أخرى يبدو فيها أن العلم والشعر قررا أن يتعانقا تحت سقف واحد، مع الشاعر الملهم والمهندس أسامة عبد الله مزيد، شاعر سوري حلبي الأثر يقيم بيننا اليوم في عمان، وفي سيرته شيء من السحر والمفارقة. فهو مهندس كمبيوتر واتصالات متخصص في تقنيات نقل البيانات عبر الأقمار الصناعية، غير أن العلم على اتساعه عجز عن مزاحمة الشعر في عرشه، فالشعر جاء مبكرا ثم اختاره المساء. كأن الرجل الذي عرف كيف تعبر الإشارة المسافات الشاسعة اكتشف أن هناك أشياء تعجز الأقمار الصناعية عن نقلها مهما بلغت دقتها. وجدان الإنسان، حنينه وحكاية وطنه. جاء أسامة مزيد من حلب، المدينة التي لا تحتاج إلى تعريف كي تحضر، يكفي أن تذكر حتى تأتي معها الحكاية والتاريخ والعبق. دخل عالم الشعر منذ مقاعد الدراسة، وظل وفياً له حتى صار جزءاً أصيلاً من هويته. صدر له ديوان أحلام ليث، ويحمل في طريقه ديوان سنبقى الذي جعل فلسطين فضاءه، كما يستعد لإصدار فصيح فيثاغورس، العنوان الذي يجمع بين صرامة المعادلة وشجن القصيدة. عقل يعرف الحساب، وقلب لا يعترف إلا بالدهشة. ومن مهرجان جرش ممثلاً لسوريا إلى أمسيات الشعر، يحمل أسامة مزيد تجربته بين رصانة المهنة واتساع الرؤية. والآن نترك لكم أن تكتشفوه بالطريقة الأصدق من خلال شعره. نرحب بالشاعر السوري المهندس أسامة عبد الله مزيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الشكر طبعا لبيت الشعر، وخص بالشكر طبعا سمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي، راعي بيوت الشعر في الوطن العربي. أيضا يعني أكيد لا يفوتني الشكر أيضا أن أشكر الأستاذ مدير بيت الشعر في المفرق الأستاذ فيصل السرحان، وأيضا الدكتور الشاعر خالد الشرمان. طبعا أشكر جميع من حضر في هذه الظروف، شكرا للجميع. وأيضا أشكر زميل اليوم وأستاذي ودكتوري الغالي الدكتور ميسرة، وأيضا أشكر المقدمة الرائعة الأستاذة رجاء عبد الهادي. اسمحوا لنا أن نبدأ بالشعر. بصراحة لما حكت الأستاذة عن الأدب، فبصراحة فورا يعني غيرت القصيدة. البداية تكون فعلا هي قصيدة سلم على الشهباء. هذه القصيدة كتبت عندما كانت الشهباء بعيدة عن أبنائها. كتبت لها سلم عن الشهباء من عهد مضى، وأقول فيها: أيا من أتيت اليوم داري تزورها، فسلم على الشهباء واحظى بنورها. أيا من أتيت اليوم داري تزورها، فسلم
على الشهباء واحظى بنورها، وسلم على صبر الرضاة بمرها، وقبل أيادي الأمهات بدورها، وسلم على خد اليتامى بدمعهم، ولقن بقرآن نزيل قبورها، وحيي شهيدا قد يعود بذكره فيزهي ربوع الدار بعد فتورها، وحيي طيورا في سماء تغردت تزف لأهل الصبر بعض سرورها. سلام على الشهباء في كل نكبة تقيم من الجرح العميق جسورها، على جامع لما بكته حجارة ويرجو صلاة غاب عنها حضورها، على أرصف وقد خلت من أناسها وتسأل خطاهم إن بشوق يثيرها. سلام على حمامها غسل الدماء وأبقى لأهل الحي بعد عطورها. سلامي لداعيات ليل بحزنها وتشكي لفرحة قليل ظهورها، وخبئ مشاهدا تمادت بحالها، وخلي تصاوير الخيال نزورها. فيا حسرة تطوي ليالي أنسنا وأضحت من الأحزان تبكي دهورها، وأخبر ظلاما لن يدوم سواده، فشمس من الأنوار تجلي ستورها. فسجل حروفي ما تشاء فإنها تقص لقوم عن عريق جذورها، ودندن قصيدي بالغناء لعله يعيد لطرب اللحن نغم عصورها، وزدني حنينا من شجون بشوقي لأرض يصد البطش عنا عبورها، وعذب قصائدي تحلت بمدمعي. سلام لقلعة بشهبى وسورها. ملحمة النور، وهي قصيدة أهديها إلى أمي وإلى كل الأمهات، وأقول فيها: نسجت للأم شعرا مثل رياها، وصقت من بهجة الأرواح أحلاها، مخطوطة الغيب لم تقرأ بدائعها، من لوحه صاغ رب العرش حرفاها، باب الجنان بدا من طور خطوتها، والذكر في محكم الآيات أبقاها، تلك التي في مدى عيني رحلتها، والأرض تصحو بنور من محياها، إذا استفاضت بآي الله خاشعة سرى اليقين بدفء الروح يلقاها، تمشي وأرواح رب العرش شاهدة أن الملائكة قد حفت مصلاها، هي السحاب التي جادت لتمنحنا وأعجز الدين إيفاء عطاياها، لو جف ماء الحياة استمطرت يدها لتجري النهر ريا من سقاياها، إذا غفوت رأت حلمي بمقلتها وفسرت لي قبل الصبح عيناها، ما كان عمري يوما ملك أوردتي، بل عمري المحض ما نالته كفاها، تقرأ السكوت إذا ضاقت حناجرنا وتفهم الدمعة الحر ومغزاها، ترنو إلى الباب والأوهام تعصفها وتحسب الخطوة صوت العود وافاها، نحن الشتات وأمي كل عائدة لا يعرف الأمن قلبا ضل مرساها، إن مسنا الشوك كانت للردى هدفا وصدت السهم عنا حين لاقاها، تمشي على مهلها في الليل زائرة لتصلح الستر والأحلام ترعاها، تبني بصوت الدعاء للابن عافية، وهي التي
أوجع الأسقام شكواها، دعاؤها الستر كم صدت به فتنا، وكم نجونا بكف حين دعواها. في ثوب أمي حكايا لا نفارقها، ودفء أمن إذا ما الخوف غشاها. خزانة العمر طيات معطرة، نجيء نلثم من شوق ثناياها. تشع جدران مأواها بمصحفها، حتى كأن ضياء الفجر سكناها. ترتيب غرفتها نظم نهيم به، كل التفاصيل أشعارا حفظناها. كانت ترتل لي وجه الحياة رؤى، حتى فهمت من الأيام فحواها. حتى الحمام صلاة في نوافذها، جاءت تمس من الإشراق يمناها. يجدو بصوت سجيع اللحن مبتهلا، كأنما ينشد الزاد الذي تاه. ما جاع طير وجود الأم مائدة، بل قاسمته حياة في عطاياها. ترنو إليه بعين الرفق صائغة، فيهدل الطير شكرا حين ناداها. ترنو إليه بعين الرفق صائغة، فيهدل الطير شكرا حين ناداها. نشتاق لقمتها فيها الهنا صفة تزيح عنا هموما قد شكوناها. لو قدموا الشهد في أرقى مآدبهم، لكان خبز يديها فوق أغلاها. يا قهوة الأم لا هيل ولا عسل يداني الشهد حين الحب حلاها. كنا نظن بأن الهيل طيبها، حتى عرفنا بأن المسك كفاها. أنا الهمام على الدنيا بقوته، لكنني طفلها الباكي بمرآها. ما شاب من كان حضن الأم ملجأه، بل يستعيد شبابا حين يلقاها. تميل للأرض من ثقل الثمار بنا، كتينة آدها حمل فأحناها. عكازها طأطأ الرأس استحى خجلا، يغض طرفا لقدس في حناياها. يمس كفا من الأيام قد خشنت رفقا، ويلثم عمرا في ثناياها. تمشي فتبطئ هذه الأرض دورتها، كي لا يهز مدى الأفلاك ممشاها. إن أوقف الدهر أبناء لثانية، كأنها الوقت بل أقدار مولاها. فينتهي الصيف مأمورا ليلبسه ثلوج شتو إذا ما البرد أخشاها. يا هيبة الخطو إن الكون في دهش، يستسلم الآن مسحورا لرؤياها. لو صاغ فيها الزمان الغض قصته، لشاب قبل بلوغ الحرف أدناها. في كل شيبة رأس 1000 مسلبة، مكتوبة بيمين عاش من راها. نور على وجهها الوضاء زينها، فاستصغر الشمس من بالشمس ساواها. نسجت للأم شعرا مثل رياها، وصغت من بهجة الأرواح أحلاها. مخطوطة الغيب لم تقرأ بدائعها، من لوحه صاغ رب العرش مسراها. وشكرا. مش عارفة شو بدي أحكي لك على قصيدة الأم. هذه شيء رائع صراحة، يعني أثرت في قلبي أشياء مش عارفة أعبر عنها صراحة ربنا. شكرا جزيلا كل هذا الحروف الجميلة. دكتور، هلأ معك الجولة الثانية. للشعر قسوته ورقة قلبه، وله جميل جنونه، وله اقتلاع الصخر ليس يؤوده قلع الصخور. متى تعلق قلبه ببديعه وفنونه، وله وللتاريخ أن يتقاطع
قرب المجاز مجازفين بما أحاط به الخيال من الجمال على طريق عيونه، وله البسيط من الكلام متى تعذر فهمه، ومتى تعثرت الكناية بالمثال وقد تملكها الخيال. للشعر رائحة الحقيقة في الخيال، ولطائر الشجن المدرج بالقصيدة حين تنكأ جرحها ما بين قافيتين تقتتلان قرب البحر أن يستنطق الكلمات كي يلد الخيول من الذهول، وأن يجسد في الظلال مكامن المعنى فتنبثق الحياة من الظلال. للشعر رائحة الحقيقة حين تشتعل القريحة بالخيال، وكلما وثبت هنالك في الظلال ضباؤها بين السطور، وكلما وهبت هنالك نفسها للسحر في ألق الخيال. للشعر رائحة الحقيقة حين تندلع الحروف مضيئة بظلالها فوق التلال، وحين يحتلب العذوبة من ضروع المفردات ومن جذوع الباسقات على السفوح ومن ترانيم الجمال. للشعر ميراث الحقيقة حين يقتحم المحال، وحين يعتاد النزيف مع الخريف، وحين تنتصب القصيدة شاهدا يتلو وصايا البرتقال على الرمال، وفي البدايات المجيدة عند مفترق الحريق، وفي النهايات العنيدة حين يختصر المسافة بين منتصف الطريق إلى الحريق وبين أحزان المرايا في سؤال المتعبين من الحياة عن الحياة، وما يعود به السؤال عن المآل من السؤال. للشعر في عليائه وبهائه إما تعثر بالوصاية بين أسقام المقام على طريق غرامه شوق القصيدة حين تختنق القصيدة بالقيود لما يخبئه الخيال من الحقيقة في الخيال. وللقصيدة في دمي صوت الضمير يسيل بين أصابعي، وحمائم الأرق القديم تطير بين جوانحي لتعانق الغيم المحمل بالحياة وتنتمي لفضائها، فتجيء بالخبر المقدم بالحدوث على ابتداء المبتدأ، ولها اضطرام الروح في الزمن الرديء يدا تضيء من البعيد على انحرافات الملأ، ولها اقتراب الشعر بين جحافل الشعراء يختصمون في قلق العروض وفي الغموض وفي عقيم جدالهم، ولها على وجع الحياة رصانة المعنى وإطفاء الجلال على الجمال، لها لواعج لوعتي وصبابتي، ولها العصي على المنال من الحقيقة في استحالات الكمال، لها الجهات جميعها ولها مباهج غربتي وكآبتي في سحرها. ولسادتي ممن يحبون التسكع والنحيب على رصيف الشعر أسئدة المدى المفتوح للفوضى وهذا المتكى. للشعر سطوته وللشعراء أن يترفقوا بالمفردات على ضفاف خيالهم، ولهم مع الصبر المرير جميله عقب الوصول إلى محط رحالهم، ولهم إذا ما قيست الأفعال في أقوالهم بفعالهم أن يربأوا بالشعر عما قد يسوء وجوههم أو قد يكدر صفوه وجماله بمقالهم، ولهم على البحر الضليل من البحور إغاثة المعنى من الإسراف فيما يقتل المعنى، وأن يتخيروا لنطافهم وغلالهم ما بين ما تهب الأثيلة للنطاف لدى القطاف وبين ما تفنيه قبل أوانه في المهد خضراء الدمن. وعلى مقام العشق أن يترفعوا
عما تنوء به القصيدة من ثغاء الطارئين مع المساء، وما يضج به الفضاء من الغثاء، وما تراكم من غبار الغابرين ومن عليل مآلهم، وعلى مهيل الشوق أن يتعقبوا. إما تعثرت الخطى قبل الوصول بلحظة أثر الفراشة في المنام وبين أشجار الكلام، لكي تعود العاديات عزيزة بصهيلها، ولكي تعود صغارهم لديارهم، ولكي تعود ديارهم لديارها. وعلى أجاج الملح في طعم الحياة لهم تجاعيد الجبال، لهم أخاديد الحياة على الرمال، لهم زمام القول ناصية الكلام أجنة المعنى وإيقاع الحروف على المدى، ولهم غناء العاشقين وما يردده الصدى، ولهم تراتيل الصلاة، لهم سماء الذكريات، لهم حنين العائدين من الشتات وما تؤرخه القوافي من شموخ الحرف في من يرجعون من الممات، ولهم سكون الحالمين على أديم من قلق، ولهم خلود الذاهبين إلى الخلود مع النبوءة في الورق، ولهم سلام القلب توجعه الخرافة، والرحيل لهم تضاريس الحقيقة في المجاز وفي الدليل، هم القلاع، هم اليراع، هم السواعد والمدى، وهم الردى في ساحة المجد المدرج بالبطولة مقبلا أو مصعدا، أسرج على كف البلاغة خافقا متمردا، واشدد على قوس الرؤى وترى اليقين بما رأيت وما رميت وما مددت له يدا، وانصب فديتك روحي، وانصب فديتك مهجتي وقريحتي، فيك الرجاء ومنك تندلع الحقيقة عاشقا ومعلما، يهدي إليه من اهتدى مستأسدا، ومن اقتدى أضرم عصاك بوجه من لم ينصروك إلى رؤاك، وألقها من بعد ذلك آية فلعل تلقه في غد ما قد غدا عرفا بليدا أسودا، وعلى الطريق إلى خطاك إليك منك ارفع يراعك راية، واصعد بنا نحو الكناية كي تلين لنا الحقيقة أو يتيه بنا الردى، سدد رؤاك على البعيد نبوءة قدرية، فلا أنت أدرى بالطريق وأنت أعلم بالحريق، وأنت من يختار بين الأمنيات وبين أسراب الحمام، لك المدائح والثناء المطمئن، لك الشمم ولك اجتراحات القلم، هو أول الوحي الكريم وآخر التنزيل يدمغ ما افتراه المبطلون، سدد حروفك لا تخف، سدد حروفك يجأرون، واشحذ يراعك سيدا، هم يكذبون يتآمرون ويمكرون ويكذبون. شكرا. معك الجولة الثانية أستاذ سعد. في هجرة الحبيب المصطفى هاجرت والدمع فوق الخد كالديم، والقلب يرعى ربوع الدار والحرم. هاجرت والدمع فوق الخد كالديم، والقلب يرعى ربوع الدار والحرم. يا حرقة القلب كيف العين تشهده، والركب يخطو على جمر من الألم. ماض إلى طيبة الغراء تحدوه، روح تناجي ربوع البيت بالكلم. كأن في خطوه طيفا يعانقه، قيدا من الشوق قد أثنى على القدم. يلتف نحو ربوع كان يألفها، والصمت يحكي أنينا قيد مقتضم. ولت معالمها فالتاع في مقل طيف الجبال التي نادته بالقسم. كل الشعاب بها نادته يا سندي، والوعد يعلو
على الأحجار كالعلم، ما كان أحمد ينأى عن مرابعه لولا خفي اقتضاء الغيب والحكم. يا باب قد غادر المحبوب منزله، وبت تحمل عبء الشوق في صمم، كأنك ترتجي من كفه قبسا إذا تمادى جناح الشوق في الظلم. إن تحن جدرانه للذكر في غلس، تسترجي صوتا على من لجة العدم. يا مكة الوجد هل تطوين غيبته، والأرض تهتف إن لاحت خطى القدم. تقتات من ذكريات الوطء سيرته، فصار كل حصن في السوح كالقلم. يطوي حراء على جمر الحنين جوا، كأن صمت صخور الغار في ضرم. يذيب صخرته لوعا وينثرها عطرا يداوي جراح الدهر والسقم. يا راكب الوجد هل في سوحها خبر عن صاحب الغار، وهل للروح من علم. يا راحلا وحنين الروح يصحبه، أفديك روحا وأحمل رحلك بدمي. الفقدان، وهي قصيدة جديدة. جلس الفراغ بمقعدي كي يشغله، والحزن أوغل في الفؤاد فكبله. يطأ الزمان على خطاي، وكلما شيعت يوما جاء دهر أكمله. فتشت في ثقب الوجود فلم أجد إلا فؤادي والأسى قد شكله. نمشي إلى عزلاتنا فنرى المدى، شبحا يهذبه الأفول ليقتله. يختالني سر النوافذ كلما رسمت خيالا والظلام سيبطله. الفقد كل الفقد كم وجها له، في الروح سر قد غشاه وأوله. الفقد أن يبقى بروحك فعله حتى ترى بين الشفاه تحوله. الفقد أن يطوي الفؤاد مصاحفا لا آيه تتلى وتنسى البسملة، وتغوص في ضنك البحور حياتنا، والروح تعمى والنجاة مؤجلة. الفقد أن يبكي السرير مهاده صمتا، ولا طفل هناك ليشغله، ويجف في حدق الأمومة حلمها قبل العناق، ولا حنان قبله. الفقد أن يمسي الطموح مقيدا، يبكي الفتيل ولا شرارة تشعله، وتعيش بين العالمين بلا رؤى كرديء نص في كتاب أهمله. الفقد أن يمسي اليتيم لروحه صبرا يقبل ظله كي يحمله. الفقد أن يهوي اليتيم بقيده قهرا ولا أب هناك ليكفله. الفقد أن يصطاد حلمك نفسه، والفجر عند الصحو جاء ليأكله، وتكون مثل الخوف يقتل طيفه كمحارب ما خاض إلا داخله. الفقد أن يأتي المساء فأرتدي ظلي رداء كنت أبغي أغسله. الفقد أن يمشي الرفاق فلا أرى غير الغياب يجوب تلك الحافلة، وأن ألوذ إلى الصحاب فألتقي بين الكفوف سوى سراب رمله. الفقد أن تشتاق أرض خطونا، والبعد يعرف وجهنا إذ أذبله. الفقد أن تبكي الديار ركابها، والسقف دون الناس من ذا باح له. الفقد أن تبكي الديار ركابها، والسقف دون الناس من ذا باح له.
ما زال صوت في الجدار معلقا طيفا يطل، وكل يوم أسأله صور. ما زال صوت في الجدار معلقا طيفا يطل، وكل يوم أسأله صور على الرف القديم شواخص. وزن العتاب مع السكوت فيثقله. أشتم صوت الراحلين كأنه عطر يراق وصمت ليلي سيله. وإذا نظرت إلى المرايا لا أرى وجهي، بل الوجه الذي لن أقبله. أنا لست من يبكي الحياة، وإنما إنشاد حزن قد أمات مرتله. قاومت فقدي ثم قلت له اكتفي، وتركت ظلي في الرحيل فلست له. عن الشآم أختم وأقول اليوم أكمل بالشآم قصائدي، شعرا بحسن جمالها وفرائدي. اليوم أكمل بالشآم قصائدي، شعرا بحسن جمالها وفرائدي. لا شيء يعلو فوق حرقة صابر صب الدعاء جهنما في الحاقد. هل كان يدرك منبر أني هنا ألقي بشعري دون خوف راعدي. من كان يحلم أن يصيد بحلمه هر تقنع ثم فر كشاردي. رأى الفرار نجاة روح أوقدت نار المذلة في جبين البائد. يا شام قومي واقرئيني شعرك، أنت النزار وصوت أعذب ناشدي. كم كنت أسقي في المنام زهورك، فيسيل عطرك دمعة بوسائدي. كم قلت للأحلام أبقي لمحها، أبقي لمحها كي لا أفيق على فراق خالدي. فأرى الديار ولا أمس جدارها، كالطيف يعبر في خيال الماجد. وأمد روحي كي أقبل أهلها، فيردني صبحي بكف جامد. حتى المنام بعمق نومي كذبا أني بيوم قد أزف كعائدي. نفضت بكاءات المدينة حزنها، وتسامقت يوم الفخار كصامدي. خلع الزمان سواده في فرحها، وازدان ثوب النور كل مجاهدي. يا شام يا عطر التراب وروحه، من ذا يداني طهر وجه الساجد. اليوم أكتب بالشآم فرائدي، عطرا يفوح فمن تراه بزائدي. وأنا المزيد بلفظه أتنعت، والليث اسمي فيه ختم قصائدي. السلام عليكم. وصلنا لنهاية الأمسية. أيها الحضور الكريم، كانت الليلة سفراً آسراً بين تجربتين دمشقيتي المنبع دون أن نحتاج إلى مغادرة مقاعدنا. أخذنا ميسر الكيلاني إلى فلسطين والكويت ودمشق وأمريكا، ثم أعادته القصيدة إلى أمه الفصحى. وأخذنا أسامة مزيد من حلب ودمشق إلى عمان، حيث يصادق العلم الشعر وتحمل الكلمة قضية أمة. وهكذا يبقى الشعر أبهى ما في اللغة حين يتحول من كلمات تقال إلى أثر خالد. شكراً للشاعرين على هذه الحفاوة والجمال، وشكراً لبيت الشعر في المفرق ومديره الأستاذ فيصل السرحان والدكتور خالد الشرمان لهذا العطاء الممدود تحت ظل المكرمة السامية للشيخ الدكتور سلطان القاسمي. والشكر موصول لفضائية الشارقة على نقل هذا الإشراق، ولكم أنتم أيها الحضور، فتمام الشعر بالإصغاء، أما نحن فنغادر المكان وتبقى القصائد. مساؤكم شعر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.